بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس أوتوكاد. درس اليوم يكون على شكل تمرين، نحاول نرسمه الشكل اللي على يدنا اليمين. ونبداو بأول حاجة، نديرو سيركل. السيركل الأولى فيها الريون 50. نعاودو نسيركل اللي يترسمو فيها لي سيركل الصغار، نديروه بشكل اكس ونديرو 32.5. نعاودو نرجعو فين كنا، نبداو عاوتاني نرسمو السيركل الصغيرة الدخلانية اللي الريون ديالها 15. نديرو اكس، نديرو بخضر مثلا، نبداو نرسمو الدوائر الصغار اللي يكونوا هنا، الديامتر ديالهم 22 ومنهم 6. نديرو ليهم ريزو باش يمشيو على نفس اللانين، يكونوا بعاد على بعضياتهم نفس المسافة. سوا جي لوبجي نعزلوه لوبجي، سوا جي بوان سونتر هما 6. اوكي، نجيو نرسمو الدوائر اللي هنا. الدائرة الكبيرة فيها 155، الدائرة اللي موراها فيها 145، الدائرة اللي موراها عاوتاني فيها 125، الدائرة اللي موراها فيها 115. صاي، نجيو نرسمو دائرة هنايا، نديرو ديسان سيركل، ناخدو بار دو بوين، ناخدو ما بين هذا وهذا، عاوتاني ديسان سيركل بار دو بوين، نجيو ما بين هذا وهذا، نجيو نديرو ريزو، سيليكسيونيو هاد الجوج، اونطري سونتر، نديرو اليمون جوج، اونغ 37 دوغري. نجيو نسيليكسيونيو هنا، نديرو ديكومبوزي باش يمكننا نديرو ليهم ميغوار، نعزلو هذا وهذا ميغوار، ناخدو مثلا ما بين هنا وهنا. اوكي، نحيدو هادو معندنا ما نديرو بهم، نديرو اجوستي ونحيدو السيدي زائد هنا. إلا جينا حسبنا المسافة ما بين هادو وهادو غنلقاوها كبيرة على اللي معطيانا 43. نرسمو اون لين هنا نمسحوه من بعد، تكون المسافة فيه 43.4. اونطري، نسيليكسيونيو هادشي اللي هنا، نديرو لي ديبلاسي من هذا لهاد البلاصة، نجيو نديرو ديكالي ب20، ونديكاليو ديك الخط اللي قلنا نمسحوه، وديك الساعة نمسحوه. نجيو نديرو كوبير، قطعو هذا من هنا ومن هنا باش منين نديرو راكوردي ميتراكورداش من جهة وحدة. ار 5، نجيو سيليكسيونيو هذا مع هذا، نسيليكسيونيو هذا مع هذا، عاوتاني سيليكسيونيو هذا وهذا، سيليكسيونيو هذا وهذا، نديرو اجوستي
نقطعو داكشي اللي كان باقي زايد ما قطعناش. نجيو نديرو عكس الصفر، نجيو نديرو ان سيركل لي الريون ديالها هنا هنا اجوستي صاي. كان هذا هو التمرين ديال اليوم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الله يعاونكم.